مبروك رمضان عليكم ومبروك فطوركم وبصحة فطوركم. راني يلا فايق مرون، ما عرفتش اش كنقول. المهم ما عليناش. هاد التحضيرات للفطور، ها كنزه كتوجد، ها الحريره، ها الطريقة الحريره كتسلق مطيشه، وانا ما عرفتش شنو دارت. المهم غنخول منها الحرفة هنا، ما عرفتش شنو دارت، تنشوف شنو دارت ونقول لكم ونكمل معكم الفيديو والتحضيرات ديال الميده الاولى، الفطور الاول في رمضان كيفاش كيدوز. المهم ما ديوش عليا، راني باقي يلاه فايق، راني دايخ مبوق، يلا. السلام عليكم، مبروك رمضان بالصحة والسلامة. وهذا هو أول الفطور وهذه الطبيلة ديالنا. مرحبا بكم، اللي تشهى شي حاجة يدخل القناة ويتفرج في الفيديوهات ويصوب بحالنا. هذا هو الفطور ديالنا، كاين عندنا حريرة، حليبة، سلو، viennoiserie، les tigres، les cakes، حوته معمرة صوبتها المدام في الفران بال sauce tomate، راه كاينه في الفيديوهات، les nems، بريوات ديال الفرماج، وكويس ديال اتاي مغربي مشحر. نعم سيدي، بالصحة والراحه. الله يدخل عليكم هذا الشهر الفضيل عند الله برزق والتيسير، ورمضان كريم مبارك سعيد.